السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا بروبابيليتي ديال سيمستر 2 اللي غادي ندير لكم فيها الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي تي ام ديال البروف الرشيدي الخاص بالاف اس جي اس ابن زهر اكادير، كلية الاقتصاد ابن زهر في اكادير. دونك على بركة الله نبدا الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان اللي طلبوني بزاف ديال لي زيستيون باش نديرو لهم، وان شاء الله اليوم غادي نشرحو لكم باذن الله تعالى. دونك نبداو كيسيون 1. Question numéro 1, à la barakatillah, on veut former une équipe de recherche comprenant 4 hommes et 3 femmes. Ces 3 femmes sont choisies parmi 12 et ces 4 hommes sont choisis parmi 8. Combien d'équipes peut-on former? Donc, il y a cette question là, attendons juge ديال attendons 12 femmes وعطاونا 8 ديال لي زون هكذاك. دونك قال لك من هاد لي فام هادو بغينا نهزو 3 من هاد لي فام هادو. دابا 12 فام بغينا منهم غير 3 فام، وهاد لي 8 زون بغينا منهم 4 زون باش نكونوا واحد ليكيب فيه 3 فام et 4 hommes. 3 femmes et 4 hommes. مفهوم؟ هنايا غنخدمو بالاناليز كومبيناتوار. الاناليز كومبيناتوار راه كتعرفو فيه في لارونجمون، البيرميتاسيون، الكومبينيزون، شي شتو. في الاناليز كومبيناتوار شنو هما ليبوتيز اللي باش كنخدمو باش نعرفو شنو من النوع ديال الاناليز كومبيناتوار غادي نخدمو. اول حاجه كنشوفو واش كاين لوغدر ولا ما كاينش لوغدر، واش كنحترموا لوغدر ولا ما كنحترموش لوغدر، واش لوغدر مهم ولا ماشي مهم. دونك حنا عندنا قلنا 12 فام. نبداو بلي فام. عندنا 12 فام، ها هي 12 فام، مجموعه فيها 12 فام. 12 فام راه كاين اللي كيسميتها اكس، كاين اللي سميتها ايكغيك، كاين اللي سميتها زد، كاين اللي سميتها ام، كاين اللي سميتها ا، كاين اللي سميتها بي اكسيتيرا. كاين 12 فام. دابا بغينا نزيدو 3 لي فام من هادو. واش لوغدر مهم ولا ماشي مهم لوغدر؟ مثلا احتمال نهزو مثلا الفام اكس والفام ايكغيك والفام زد. دونك هادي كومبينيزون ياك. مثلا الا جينا مثلا دزينا سبقنا ايكغيك على زد، درنا ايكغيك اكس زد، راه سي لي ميم، راه بحال اللي قلت اكس ايكغيك زد، بحال اللي قلت ايكغيك اكس زد، ولا بحال اللي قلت زد اكس ايكغيك، ولا بحال اللي قلنا بحال. يعني هنا لوغدر ماشي مهم. دونك لوغدر ما كيكونش مهم. شنو كنخدمو بلا كومبينيزون. دابا نشوفوا واش كاينه لا ريبيتيسيون ولا ما كايناش لا ريبيتيسيون، واش افيك روميز ولا سون روميز. كيفاش لا ريبيتيسيون؟ واش ممكن نقول مثلا هاد لي فام نقول لي نتيا نشدو 3 مرات الفام اكس امبوسيبل، حيت راه كاين واحد الفام. يعني لوغدر عاوتاني لا ريبيتيسيون ما كايناش. ميمكنش نقول مثلا نشد لا فام اكس و اكس امبوسيبل، ولا نشدو 2 اكس وواحد ايكغيك، ما يمكنش. ان سول فام اللي كتهز، ما يمكنش فام تعاود 2 مرات. نقولها مثلا انت باغ اكزومبل فاطمه، اجي فاطمه 3 مرات، نو نقولوا فاطمه سعيده باغ اكزومبل خديجه، 3 لي فام. دونك كنخدموا بالكومبينيزون. دونك الكومبينيزون كنخدموها هي بي من ان. هادي ان هو لونسومبل فوندامونتال. شحال فيها 12 فام. بي هو لونسومبل اللي اختارينا، الاليمون اللي كنختارو غير 3. دونك سي 3 من 12. بوغ لي زون لا ميم شوز غنديرو لي زون عندنا 8 ديال لي زون، يعني حتى هما غنخدمو لوغدر ماشي مهم. اوسي لا ريبيتيسيون ما كاينش الروميز، حتى هما نخدموهم بالكومبينيزون. عندنا لونسومبل فوندامونتال فيها 8، شحال بغينا حنا 4. دونك ها هو لا بوسيبيليتي ديال لي فام هي هادي، ولا بوسيبيليتي ديال لي زون. دابا نجيو نقراو. قال لك بينا اي، راه ديما كيكون اي راه كنخدمو بالضرب، يعني الجواب الصحيح هو ا. هي سي 3 من 12 مضروبه في سي 4 من 8، لان اي لو كان قال لي مثلا او هكا او ديك الساعه ندير بلس زائد، ولكن هذا اي دونك غنديرو الضرب. دونك الجواب الصحيح هو ا. شوفوا كيستيون نيميرو 2. Combien de mots de 5 lettres différents peut-on former
avec les 26 lettres de l'alphabet, peu importe si le mot a un sens ou non. يعني هنايا في هذا ليكزرسيس 2 عندنا الحروف ديال اللغه الفرنسيه من ا حتى لزد. دونك شحال لونسومبل فوندامونتال ان كتساوي 26 لان عندنا 26 حرف. دونك شحال بغينا نختاروا كلمه فيها 5 الحروف، يعني ان بي كتساوي 5، هذا لونسومبل بي كتساوي 5. دونك لا ميم شوز غنخدموا بالاناليز كومبيناتوار. دابا نشوفوا واش لوغدغ مهم، واش كاين الروميز ولا ما كاينش الروميز، واش ريبيتيسيون ولا ماشي. نبداو بلوغدغ. باغ اكزومبل تقدر مثلا قال لك هنايا، قال لك هذه الكلمه ماشي مهم واش يكون عندها سونس لا ماشي سونس، يكون عندها معنى ولا ما يكونش عندها معنى. مثلا نقدر ندير ا بي سي دي او، هذه راه كلمه ا بي سي دي او، هذا راه مو. دونك هذا مو ا بي سي دي او. دابا واش لوغدغ مهم ولا ماشي مهم لوغدغ؟ مثلا نزيد قلبتهم، درت مثلا بي ا سي دي او، قلبتهم بحال هكا، راه قلبتهم. هذا ماشي انا، هذا اوغدغ وهذا اوغدغ، راه او بي قلبتهم. واش نفس الكلمه؟ امبوسيبل، ماشي بحال لان ا بي سي دي او ماشي بي ا سي دي او، ماشي بحال سي با لا ميم. باغ اكزومبل الا جبنا مثلا الكلمه ديال مثلا ان، هذه ان، واش ان هي واش هي مثلا ان الا جات مثلا قلبتهم درت مثلا واش ان هي ان اي، ماشي بحال. يعني هنايا بالنسبه ديما الحروف راه لوغدغ راه مهم، يعني راه ماشي بحال مثلا لي فام ولا مثلا شي حاجه اخرى ولا لي بول ولا شي حاجه. بحال شديتي البول الاولى بحال شديتي البول الثانيه، بحال قلبتيهم بحال. دونك هنايا لوغدغ مهم. دونك لوغدغ مهم يعني ما غاديش نخدموا كومبينيزون، اما البيرميتاسيون اما لا لونجمون. دونك هنايا نشوف واش كاين لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون ممكن مثلا ندير مثلا ا بي سي دي، نقدر ندير مثلا ا بي سي دي هكا، يعني الريبيتيسيون كاينه. نقدر مثلا نشدو كلشي كلشي خمسه الاوات لا خمسه البيات داكشي، يعني الروميز ولا الريبيتيسيون كاينه. دونك في هذا لوكا باش كنخدموا بهذه العلاقه ان اس بي. ان هو لونسومبل فوندامونتال اللي هو 26، او بي هو شحال هذوك، يعني 26 اس 5. دونك الجواب الصحيح هو دي، هو دي. نمشيو لكيستيون نيميرو 3. Question numéro 3. Laquelle des affirmations suivantes sont vraies? Je vais vous donner l'information qui est vraie. A. Si deux événements sont indépendants, alors ils sont incompatibles. Si deux événements sont incompatibles, alors ils sont indépendants. On ne peut pas associer deux ensembles fondamentaux à une même expérience aléatoire. L'espérance mathématique d'une variable aléatoire est la valeur qu'elle prend le plus fréquemment. Donc aucun de ces propositions. Donc il n'y a aucun de ces propositions. C'est-à-dire que deux événements indépendants impossibles et incompatibles, ou des événements incompatibles impossibles et indépendants. علاش؟ لأن deux événements indépendants يعني بأن كاين عناصر مشتركة بيناتهم. مثلا ممكن نقول A indépendant مع B، مثلا هذه A يعني كاين شي عناصر مشتركة بيناتهم ها هي. ولكن ممكن نقول indépendant يعني راه ما كاين حتى شي عنصر مشترك بيناتهم، ما كاين والو. يعني راه انديبوندون امبوسيبل تكون انكومباتيبل، وانكومباتيبل امبوسيبل تكون انديبوندون. دونك يعني او بي سي. دونك اون بو با اسوسيي دو انسومبل فوندامونتال ا مي اكسبيريونس. ممكن يكون دو انسومبل فوندامونتال مي اكسبيريونس. و ليسبيرونس ماتيماتيك دي فاريابل الياتور لا فالور كي لي برون بلي فريكامون. نو، ليسبيرونس ماتيماتيك شنو هو ليسبيرونس ماتيماتيك؟ هو لا فالور موين دي فاريابل، هو لا موين دي فاريابل، la valeur moyenne des variables. Donc, aucune de ces propositions. D'abord, je vois si A et B sont des événements incompatibles. Il est qu'un A ou B incompatible. Je crois qu'il y a une question de cours qui est que l'intersection de A ou B تساوي مجموعة فارغة. Donc, هذا هو الجواب، تساوي مجموعة فارغة. أما بالنسبة لهذه راه نقولوا لا probability دو A intersection B هي اللي كتساوي صفر، ماشي هذه لا. probability كتساوي صفر، اما هذا ا انترسيكسيون بي كتساوي مجموعه فارغه، دونك شوفوا question numéro 5. Un QCM comprend 20 questions pour chaque duquel 4
réponses sont proposées. Une seule réponse est exacte. Combien t-il degrés de réponse possibles? Donc هنا عندنا واحد الكيس سي ام اللي فيه 20 كيستيون، يعني 20 سؤال. كاين السؤال واحد جيسكا 20. وكنا دايرين لنا ديغري دو ريبونس. ديغري هو هذوك المربعات اللي كيدير لكم، ها هو مثلا ديغري، كل واحد فيه 4 ريبونس، كلشي هما 4 ريبونس، كل واحد 4 ريبونس. مثلا لي ريبونس راه كاينه ا، كاينه بي، كاينه سي، وكاينه دي. شنو هما الاحتمالات اللي كاينين؟ شنو هما الاحتمالات اللي كاينين ديال لي ريبونس؟ وقال لك ان سول ريبونس اي اكزاكت. يعني مثلا نقدر نجي ندير باغ اكزومبل ا في كلشي ندير لهم ا. نقدر مثلا كلشي ندير لهم بي، نقدر كلشي ندير لهم سي، نقدر كلشي ندير لهم سي. يعني لا ريبيتيسيون كاينه هنا، لا ريبيتيسيون كاينه او سي. نشوف لا ريبيتيسيون كاينه ياك. دابا ريبيتيسيون كاين مفهوم، نخدموا بالاناليز كومبيناتوار. واش لوغدغ مهم ولا ماشي مهم لوغدغ؟ مثلا الا جيت مثلا درت الاولى ا، الثانيه بي، وداكشي الاخر مثلا كلشي درت فيه مثلا بي، كلشي بي. جيت هنايا قلبتهم، مثلا درت هنايا بي ودرت كلشي ا. هنا لوغدغ مهم. علاش؟ لان ا بي ماشي هي بي ا، ا بي ماشي هي بي ا. يعني لوغدغ مهم، يعني غنخدموا اما لارونجمون ولا بيرميتاسيون. وهنايا لا ريبيتيسيون كاينه، دونك غنخدموا بهذيك ان اس بي. دابا ان شنو هو؟ ان هو شحال من كيستيون، شحال من ريبونس؟ فيه 4. او بي هو عندنا 20 كيستيون، يعني الجواب الصحيح هو 4 أس 20. دونك هذا هو الجواب الصحيح، 4 أس 20 دونك 4. D'abord, question 6. Un événement dont la réalisation se produit à partir de plusieurs événements élémentaires est un événement. Certains impossibles composés qui se réalisent toujours aucun de ces الجواب الصحيح هو سي composé. هذا راه كيستيون دو كور. لا probabilité composée، غتشوفوا لا probabilité composée التعريف ديالها غتلقاو هذا التعريف هذا. نشوفوا question 7. Un concessionnaire propose 2 options sur les voitures qu'il vend. La peinture matinalisée M et l'autoradio Bluetooth B. On choisit une voiture au hasard. L'événement M, réunion de B peut être silencieux. Donc, راه ديما ملي كيقول لكم واحد الايفينمون ا مع بي، هاد ليفينمون هادي ديما شنو كتعني؟ هذا كيسمي الغيونيون. الغيونيون ديما كيكون مرتبط بليس، ولا كنقولوا او موان، ولا كنقولوا او، يعني اما ا ولا بي، اما ا ولا بي. هذا المعنى ديالها. لما كيقول لك اي فواتير تيقول لك ليفينمون ام غيونيون دو بي، يعني ان هاد الفواتير اللي غادي تشد اما غادي تكون فيها البانتور ام ولا غادي تكون فيها البلوتوث، يعني وحده فيهم. دونك شوفوا الاجوبه. لا فواتير ا او موان ان اوبسيون، هذه صحيحه، فيها او موان، ها هي او موان. لا فواتير ا سوا لوبسيون ام سوا لوبسيون بي. راه هي نيت تنقولوا او موان، يعني راه اما كتكون فيها ا ولا كتكون فيها ام ولا كتكون فيها بي. دونك تا بي صحيحه. لا فواتير ا لوبسيون ام او حتى هي هنايا، او حتى هي صحيحه، لان سوا هذه ولا سوا هذه هي او، اما او ولا بي، وحده فيهم، سوا بي سوا ا. صافي صحيحه. دونك الجواب الصحيح هو ا بي سي. مفهوم؟ دابا كيستيون 8. Un concessionnaire propose 2 options sur la voiture qu'il vend. نفس الكيستيون. La peinture matinalisée M et l'autoradio Bluetooth B. Choisis une voiture au hasard. L'événement دابا هادي انترسيكسيون. كنقولوا مثلا ا انترسيكسيون دو بي، راه ديما كنعنوا اما كنعنوا بالضرب، ولا كنعنوا اي، ولا مثلا كنقولوا هذيك مي باغ اكزومبل. دونك يعني هذا هو انترسيكسيون. انترسيكسيون يعني بجوج، انترسيكسيون بجوج. دونك هاد ا بي سي راه خاصين
بالغينية. دابا هاد بقات لنا لا فواتير ا لي دو اوبسيون. ها هي قلنا اي، راه اي يعني خصها تكون فيها ام وتكون فيها بي بجوج. لا فواتير ا لوبسيون ام اي بي حتى هي صحيحه. دونك الجواب الصحيح هما دي او. شوفوا كيستيون نيميرو 9. Si A et B sont deux événements indépendants avec P le A كتساوي 1 على 3 P le B 1 على 12 alors هذا سهل المهم نجاوبوا عليه. دونك حنا كنعرفوا بان لا probabilité de A réunion de B هي la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de A intersection de B. هذه علاقة، هذه فورميل بين خاصية. دابا هاد بي لو A بي لو B عطيه لنا شنو قال لنا في المعطيات؟ قال لنا ان A B دو زيفينمون انديبوندون. دونك إلا كان A و B انديبوندون، إلا كان A و B انديبوندون شنو كيعني انديبوندون؟ كيعني بأن probabilité دو A intersection de B راه كتساوي البروبا دو A فوا البروبا دو B. هذه كتساوي هذه كتعني انديبوندون. لو كان قال لي انكومباتيبل يعني هذه كتساوي زيرو لو كان انكومباتيبل، ولكن ما انديبوندون لو كان قال لي انكومباتيبل يعني ان هذا كتساوي صفر. دونك هنا نجي نعوضوا هذه بهذه، يعني ان هذه لا probabilité دو ا انترسيكسيون دو عفوا probabilité دو ا réunion de B réunion de B كتساوي البروبا دو A plus البروبا de B moins هادي نكتبوها هكا البروبا دو A fois البروبا دو B. ونجيو نعوضو نديرو التعويض نحسبو البروبا دو A هي 1 على 3 زائد البروبابيلتي 1 على 12 ناقص بروبا دو A 1 على 3 مضروبة في 1 على 12. دونك هنايا نحسبو نوحدو المقام. إلا جينا حسبنا واحد المقام، المقام واحد هو 12 بغينا نضربو هادي في 4 دونك 4 زائد 1 على 12 ناقص غادي نديرو الضرب 1 على 3 في 1 على 12 هي 1 على 36. دونك هادي هي 5 على 12 5 على 12 4 زائد 1 هي 5 على 12 ناقص 1 على 1. دونك نوحدو المقام هو 36. المقام واحد هو 36. دونك يعني تبقى هادي 1 36. هادي 5 نضربوها في 3 هي 15. دونك غتخرج ليا كتساوي 14 على 36. دونك نختازلو بجوج. الا اختزلنا بجوج غتخرج لنا نقسمو على جوج 7 على 18. 7 على 18 يعني الجواب الصحيح هو بي. هي 7 على 18. Question numéro 10. Question numéro 10. On lance 10 fois de suite et un dit équilibré. 10 fois de suite. Tabaye. Pourtant, les nombres A6 de façon indépendante. On appelle X la valeur aléatoire donnant le nombre 1 obtenu. Lesquelles les affirmations suivantes sont vraies. واش هاد X suit une loi géométrique. واش هاد X suit il y a une loi hypergéométrique. واش هاد لو X suit une loi binomiale. واش l'espérance mathématique de X كتساوي 1 على 6 ولا aucun de ces propositions. المهم هنا نفهموا، هنا خاصكم تعرفوا اللوجيك ديال لي لوا. كل لوا امتى كنخدموا به، كل لوا امتى كنخدموا به. دونك شنو قالوا لي هنا؟ اون لونس دي فوا دو سويت اندي ايكيليبري، يعني عندنا اكسبيريونس. شحال من اكسبيريونس؟ يعني عندنا هنا ان ان كتساوي 10. ها هنا n كتساوي 10. Donc de façon indépendante et on appelle x la valeur aléatoire de le nombre 1. Donc هنا باش يكون لوا جيومتريك ولا لوا بينوميال راه ضروري خاص يكون عندي دو ريزلتا بوسيبل، سوا لو سكسي
سوا ليشيك. هنا راه ما عندناش لا سيكسي لا ايشيك، راه ممكن دابا بالنسبه لهاد هذا راه ممكن يجيني واحد، ممكن يجيني جوج، ممكن يجيني ثلاثه، ممكن اربعه، خمسه، سته. بالنسبه لهاد لي دي ايكيليبري، يعني ما كاينش دو شوا بوسيبل، يعني راه ما غاديش تكون لا ايبير، ما غاديش يكون لا جيومتريك، لا لوا بينوميال، لا ايبير جيومتريك. وايضا ليسبيرونس ما يمكنش نحسب ليسبيرونس راه ضروري خاصني نديرو الطابلو باش نحسبوه. دونك يعني اوكين دو سي بروبوزيسيون، حتى وحده ما صحيحاش. دابا نشوفو كيستيون نيميرو 11. Question numéro 11. Si A et B seront des événements indépendants avec P de A كتساوي 1 على 5 et P de B كتساوي 1 على 4. Alors P de A, P de complémentaire de A intersection de complémentaire de B est égal. هنا نخدمو بالعلاقات اللي درنا نت قبيله. شنو قلنا؟ قلنا بأن la probabilité de A intersection de B شنو كتساوي؟ هادي دونك هادي ان A B sont deux événements indépendants كتعني ان البروبابيليتي دو A فوا انترسيكسيون هي بروبا دو A فوا بروبا دو B. مفهوم؟ ولكن هو راه قال لي حسب لي البروبا ديال هادي بار هادي بار ليفينيمون كومبليمونطون. دونك هنا كاين واحد القاعده كتقول لك الا كان A et B indépendants فإن اش فإن A بار et B بار تا هما غيكونوا انديبوندون. يعني بعبارة أخرى يعني أن نقدر نجي ندير هنا بار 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 بار، يعني أن البروبا دو A بار انترسيكسيون دو B بار هي البروبابيليتي دو A بار فوا البروبابيليتي دو B بار، لأن هاد العلاقة كتقول ممكن نديرها. مفهوم؟ ها هي لا probabilité de A bar intersection de B bar راه كتساوي البروبا دو A bar fois البروبا دو B bar. دابا نحسبو A bar دونك بلا ما سميتو، يعني هادي شنو كتساوي؟ البروبا دو A bar هي واحد ناقص البروبا دو A فوا البروبا دو بي با هي واحد ناقص البروبا دو بي. ونجيو نحسبو. دونك عندنا A 1 على 5 و B 1 على 4. دونك يعني 1 ناقص 1 على 5 فوا 1 ناقص 1 على 4. دونك هادي كتساوي 4 على 5 فوا 3 على 4. دونك كتساوي 12 على 20. 12 على 20. المهم نشوفوها لان البروف دابا راه كيفاش كيخطها لي الطريقه، واش حسبها هو ولا شنو حسبها. دونك يعني نجي نحسبوها بالاله الحاسبه نشوف شحال تخرج لينا. 12 على 20 خرجت لينا 0.6. 12 على 20 خرجت لنا 0.6. 0.6. دونك الجواب الصحيح هو كيستيون نيميرو 11. الجواب الصحيح هو أ. دونك الجواب الصحيح هو أ. هادي مهم أوسي هادي ممكن نبسطها. 12 على 20 هي 3 على 5 وهي 0 على 6، يعني راه هادي راه صحيحة وحتى هادي صحيحة بجوج صحاح. دونك يعني الجواب أ راه صحيح، حتى الجواب سي راه صحيح، لان جيتو حسبتو 3 على 5. الا جيتو حسبتو 3 مقسوم على 5 غتخرج لكم 0.6. المهم ردوا البال مع هادشي، راه الاغلبيه دابا كيجي كيحسب كاليكاتريس كتخرج ليه 0.6 وكيزيد ما كيردش البال. ديما حاولوا تردوا البال لي ريبونس، شدوا هذوك لي ريبونس اللي عندكم وشدوا حسبوهم، اللي خرجت لكم كتساوي هذاك طرا. دونك ا و بي ا و سي بجوج صحاح. دونك شوفوا كيسيون نيميرو 12. Dans une entreprise, la probabilité qu'un cadre quitte son travail événement 1 c'est facile 3 et la probabilité qu'un ouvrier quitte événement B est de c'est facile juge. On suppose que les événements A et B sont indépendants. Quelle est la probabilité que l'ouvrier quitte le travail? Donc هنايا l'exercice عندنا deux événements. probabilité de A كتساوي 0.6
3 و لا probabilité دو بي كتساوي 0.2. هاد ايفينمون كيعني بان الكادر كيت ترافاي، وبالنسبه لبي كيعني ان الاوفريي كيت ترافاي. مفهوم؟ قال لك ان او بي سون انديبوندون. هاد او بي سون انديبوندون، يعني انديبوندون يعني ان البروبابيليتي ديال ا انترسيكسيون دو بي هي بي دو ا بي دو بي. قال لك كالكيلي لا بروبابيليتي كو لو كادر، عفوا نشوفوا السؤال 12، كالكيلي لا بروبابيليتي كو لو كادر كو لوفريي اي لو كادر. راه كاينه كلمه اي كيما قلت لكم هنا، ديما كيعطيكم اي يعني راه الانترسيكسيون، اي يعني كتعني الانترسيكسيون، يعني كتعني الضرب انترسيكسيون. يعني شنو دابا غنحسبوا لا بروبابيليتي دو ا فوا لا بروبابيليتي دو بي اللي كتساوي probabilité دو ا انترسيكسيون دو بي. نحسبوها هادي، نقلبوا عليها. جينا حسبنا هادي انا 0.3 نضربها في 0.2 كتعني 0.06. 0.06 دونك الجواب الصحيح هو بي 0.06. شوفوا دابا نفس التمرين، غير دابا قال لي كالكيلي لا بروبابيليتي كو لو كادر سول كيت لو ترافاي. دابا هنايا قال لك ان لو كادر كيت لو ترافاي، وبالنسبه للوفريي كيبقى، يعني غنشدو بي دو ا مع اش، يعني غنشدو ليفينمون ا اللي هو ان الكادر كيت، هو ليفينمون ا انترسيكسيون دو كوا، انترسيكسيون دو بي بار. علاش؟ شنو هو بي بار؟ بي بار هو ليفينمون كومبليمونتير ديال بي. بي هو ان لوفريي كيت سون ترافاي، او بي بار ليفيني كيبقى. هو قال لك ان لوفريي كيبقى، شكون اللي كيمشي غير لو كادر، يعني بي بار. دونك حسبوا البروبابيليتي ديال هادي، راه باينه. ديما كتقول لك العلاقه كيلكو سوا ا او بي انديبوندون، فان لي كومبليمونتير ديالهم راه كيكونوا انديبوندون، يعني ان هادي هي بي دو ا فوا بي لو بي بار. واش نحسبوا بي دو ا هي 0.3 و بي بار راه باين هي 1 ناقص 0.2 0.8. نحسبوها شحال كتساوي، غتخرج لينا 0.3 في 0.8 0.24. دونك الجواب الصحيح هو دي. Question 14. Dans une entreprise, la probabilité qu'un cadre quitte son travail, événement A, نفس الكيستيون. دابا غير بدلوا الكيستيون، قال لي كالكيل لا probabilité كو او موان. راه او موان ديما قلت لكم كيعطوكم او موان ولا او راه كنخدموا بلا غينيون. دونك يعني نحسبوا هنايا لا probabilité دو ا réunion de B. دونك نحسبوا لا probabilité دو ا réunion de B اللي هي proba دو ا ناقص plus proba de B moins la probabilité de A intersection de B. Les événements sont indépendants. Donc le proba de A intersection de B est proba de A fois proba de B. Donc il y a dit que c'est proba de A plus proba de B moins la probabilité de A fois la probabilité de B. Donc il y a dit 0.3 زائد 0.2 ناقص هذه راه حسبناها في السؤال، الاول خرجت لنا 0.06، يعني غتخرج لنا 0.44. دونك الجواب هو 0.4. دونك الجواب الصحيح هو سي. Question numéro 15. Dans une entreprise, la probabilité qu'un cadre quitte son travail événement 1 est de 0,3 et la probabilité qu'on ouvrier question نفس question غير قال لي دابا calculer la probabilité que le cadre et l'ouvrier restent dans l'entreprise. اش كيعني ان لو كادر ريست يعني ا بار او لوفريي ريست يعني بي بار. شنو قال لي اي؟ دوك الانترسيكسيون ديالهم انترسيكسيون. دونك شنو هو الانترسيكسيون؟ راه باينه هي اش كيساوي هذا، نحسبوا لا بروبابيليتي ديال دونك لا بروبابيليتي دو ا بار انترسيكسيون دو بي بار هانو انديبوندون يعني البروبا دو ا بار fois le proba de P bar. يعني complémentaire يعني الأولى هي 1 ناقص 0.3 مضروبة في 1 ناقص 0.2.
ناقص 0.2 نحسبوها غتخرج لينا 0.56. دونك الجواب الصحيح هو أ 0.56. دونك هذا هو الجواب الصحيح 0.56. دونك نشوفو داكشي اللي بقى كيسيون اللي بقاو. نشوفو كيسيون 16. Question 16. Soit x, une variable aléatoire qui suit une loi binomiale des paramètres NP, et soit k, un nombre compris entre 0 et 1, laquelle des affirmations sont vraies. Donc, je te colle les vrais. Donc, il est نحسبو مثلا la probabilité. نحسبوها دابا هادي. نبداو بالأولى. Donc, la probabilité de x égale à 3. شنو كتساوي؟ هي بالنسبة للوا بينوميال. دونك نشدو سي ان هي 5 من 3 اي اللي هو 1 على 2. دونك هي 1 على 2 أس ك أس 3 فوا 1 ناقص 1 على 2 أس ان ناقص ك. 5 ناقص 3 هي 2. نحسبوها. دونك سي 3 من 5 هي 5 عاملي على 5 ناقص 3 عاملي 3 عاملي. دونك هادي 1 على دونك 1 أس 3 أو هادي أس 3 0.5 يعني 1 على 2. دونك 8 1 على 8. هادي منتهية. هادي 1 على 2 أس 2 هي 1 على 4. كلشي ضرب. دونك نجيو نحسبو 5 هادي. دونك هي 5 عاملي. دونك هي 5 في 3 في 4 في 3 في 3 في 2 في 1 مقسومة على هادي 5 ناقص 3 عاملي هي 2 يعني 2 مضروبة في 1. 3 مضروبة في 2 مضروبة في 1 مضروبة في 1 على 8 مضروبة في 1 على 4. دونك هادو نمشي مع هادو. بقات لنا 5 في 4 مقسوم على 2. 5 في 4 يعني 10 مضروبة في 1 على 8 في 1 على 4. حسبوها. دونك هادي 10 في هادي. دونك هي 10 و 8 في 4 هي 8 في 4 هي 32. خرجت لي 10 على 32. دونك هادي خطأ. نشوفو سي الثانية بي. سي بي هادي امبوسيبل تكون خاطئة. هادي خطأ ما امبوسيبل تكون صحيحة. شوفو سي قلنا او بي خطأ. نشوفو دابا سي حسبو سي قال لك بان بي كتساوي 1 على 2 و ان غنخلوها ان بحال هكا. دونك يعني نشدو بي دو اكس ايكال ك. كتعني هي الكومبينيزون دو ك ان فوا 1 على 2 أس ك فوا كي هي 1 ناقص 1 على 2 هي نيت 1 على 2 أس ان ناقص ك. نديفلوبيو هادو. دونك هادي تبقى هكا ك ان. دونك هادي هي 1 على 2 أس ك وهادي هي 1 على 2. المهم ندير واحد القضية أخرى سهل. نخدم بالعلاقة ديال القوى. دونك عندهم نفس الأساس ومختلفين في الأس. يعني 1 على 2 أس ك زائد ان ناقص ك. دونك ك غتمشي مع ناقص ك. بقى ليا سي ك من ان 1 على 2 الكل أس ان. دونك اش كتساوي سي ك من ان. هذه هي 1 على 2 أس ان. دونك يعني كتساوي سي ك أس ان على 2 أس ان. دونك كتلاحظوا ها هو نيت هي هادي. يعني هادي راه صحيحة. بي خطأ. راه نفس داكشي امبوسيبل تكون ك هنايا. هي نيت هاديك. دونك بي خطأ. دونك الجواب الصحيح هو سي. دونك كيسيون 17. On prend au hasard en même temps 3 ampoules dans un lot de 15 dont 5 sont défectueuses.
alors la probabilité que les 3 ampoules soient défectueuses est. Donc, d'abord, عندنا واحد. Donc, نشرح لكم مزيان هاد الكيستيون ديال 7. On prend au hasard, en même temps, نفس الوقت, 3 ampoules dans un lot de 15 dont 5 sont défectueuses. Alors la probabilité que les 3 ampoules soient défectueuses est. Donc هنايا بالنسبة لهاد الكيستيون هذا كتلاحظوا واحد الملاحظة مهمة, قال لك prend en hasard et en même temps يعني simultanément في آن واحد simultanément. لو كان باغ اكزومبل قال لي ماشي en même temps هذوك لي زيكسبيريونس انديبوندون يعني كنهز وحده بوحده, ديك الساعات راه ممكن نخدم بالوا دو بينوميال, ولكن راه قال لي en même temps يعني en même temps يعني simultanément في آن واحد. وكنعرفوا ان بالنسبه للوا بينوميال راه لي زيكسبيريونس اللي كنديروا خاصو يكونوا انديبوندون. حنا راه كنديروا اكسبيريونس وحده, كلشي كنشدوه مره وحده, كنديروا داكشي او ميم طون, كنهزوا وحده او ميم طون سيميلتانيمون. دونك قال لك زينا عندنا واحد اللوط اللي فيهم 15 بياس دون 5 اي ديفيكتيوز. alors la probabilité que les 3 ampoules soient défectueuses est. باش بغينا يكونوا 3 ديفيكتيوز. دونك هنايا غنخدموا بهاد العلاقه, هي ان سي 3 من 5 على سي 3 من 15. هذه هي ديك العلاقه اللي كتقول كاردينال دو ا على كاردينال دو اوميغا, cardinal de A à la cardinal de oméga. Donc, oméga هو l'ensemble fondamental. l'ensemble fondamental. حنا كنزيدو 3 من 15. لأن شنو قال لك؟ كنزيدو 3 من 15. دونك يعني cardinal de oméga سي 3 من 15. وبالنسبة cardinal de A يعني لي كا بوسيبل, لي كا فافورابل. حنا راه 5 هما اللي ديفيكتيوز, حنا بغينا منهم 3, دونك يعني سي 3 من 5 يعني راه ينزو غير 3 من 5 ديفيكتيوز. دونك شنو هو البروبابيليتي؟ هو سي 3 من 5 على سي 3 من 15. الا جينا حسبناها تخرجنا تقريبا 0.22. 0.22 الجواب صحيح هو بي. عفوا ماشي 0.22, 0.022. دونك الجواب صحيح هو بي. علاش انا ما خدمتش باللوا بينوميال؟ لان كنعرفوا لوا بينوميال خص يكونوا هادوك انديبوندون, وهنايا ما عندناش, عندنا او ميم طون يعني سيميلتانيمون او ميم طون. دونك دابا نشوفوا كيسيون 18. on lance un dé plusieurs fois de façon indépendante jusqu'à l'obtention d'un numéro 5, soit x la variable aléatoire le nombre de lancers nécessaires qui est la loi de x. donc هنايا عندنا واحد le dé لحنا plusieurs fois كنلوحوا لي دي دي فاسون انديبوندونت. ها هو شفتوا انديبوندونت ماشي بحال هنا قال لي en même temps indépendante jusqu'à l'obtention d'un numéro 5, soit x la variable aléatoire le nombre de lancers nécessaires qui est la loi de x. la loi de x شنو هو la loi de x؟ دونك هنايا الهدف ديالنا هو داك نيميرو 5. نيميرو 5 الا جبنا 5 راه سكسي, الا ما جبناش راه 5 راه ايشيك. دونك شنو هو البروبابيليتي دو 5؟ هي 1 على 6, هي البروبابيليتي دو 5. دونك هنا عندنا بليزيور اكسبيريونس, يعني كنديروا بليزيور اكسبيريونس, ولكن قال لك دابا نديروا لي زيكسبيريونس اون فوا كنحصلوا على 5 كنوقفوا, كنحصلوا على 5 كنحبسوا, كنبقى ندير ليكسبيريونس جيسكا لا رياليزاسيون دو ليفينمون اللي هو نحصلوا على 5. دونك هذا لوا جيوميتريك. دونك الجواب صحيح هو دي, لوا جيوميتريك دو باغامتر 1 على 6. دابا نشوفوا كيستيون 19. Considérons 2 urnes contenant des boules blanches et des boules noires. Le premier U1 contient 6 blanches et 4 noires. La deuxième U2 contient 10 blanches et 5 noires. Nous avons en premier temps
l'urne, évidemment, puis dans un deuxième temps, donc, non, l'urne choisie, ce sont quelles boules noires a été tirées, quelle est la probabilité qu'il a été tiré de I1. Donc, nous avons deux urnes, urne 1, urne 2. Donc, هنايا قال لك اول حاجه اون شواجي لي غن ايفينمون كنديروا لا بروبابيليتي باش نشواجي لي غن شنو واحد فيهم نختاروا يعني البروبابيليتي ديال هذا راه 1 على 2 حتى البروبابيليتي ديال هذا 1 على 2 دونك الا جينا هذا راه كاين فيه بلو بلونش وكاين فيه نوار دونك شنو هو لا بروبابيليتي دو بلونش بالنسبه لاغن 1 هي لان في الاغن 1 فيه 10 الكرات دونك 6 من 10 بالنسبه لهذا 4 من 10 بالنسبه للاخر اغن 2 بي دونك بلونش فيها 10 دونك 10 من 15 لان 15 دونك وهذه فيها 5 من 15 5 من 15 دونك هذه هي لاغبار بوندوري هي رسمناها دابا قال لك اول حاجه كنديرو اكسبيريونس ان واحد غنختاروا فيهم دونك هاي لا بروبابيليتي باش نجيو الاول لا بروبابيليتي ديالهم مساويين 1 على 2 1 على 2 دابا قال لك السؤال قال لك كي لا بروبابيليتي كي لا ايتي تيري دو تيوري دورون 1 شنو هي البروبابيليتي باش هاد النواغ هادي نجبدوها من ايغ 1 دونك يعني شنو هو خاصنا نجبدوها نواغ ساشون كيلي ليفينمون اي واحد رياليزي دونك نحسبو بي دو اي واحد لي ان هكا دونك غنجبدوها نوار ساشون كو ليفينمون اي واحد رياليزي دونك هذه لا بروبابيليتي كونديسيونيل شنو كتساوي هي لا بروبابيليتي دو اي واحد دو ان intersection de n à la probabilité de n donc بالنسبه la probabilité de n à la probabilité composée ou la totale donc شنو كتساوي دونك يعني عندنا هذه شنو هي كتساوي هذه المهم هذه نديروا لها سميتو حساب هذه هي لا بروبابيليتي دو ان انترسيكسيون دي اي واحد فوا لا بروبابيليتي دو اي واحد ها هي هذه هي نشدو هذا فوا هذا بالنسبه لهاد البروبابيليتي ان بروبابيليتي كومبوزي راه هي لا بروبابيليتي دو اي واحد intersection de n plus la probabilité de i juge intersection de n probabilité totale je نحسبوها دونك هذه هي نفسها هذه يعني la probabilité de n intersection de i واحد fois la probabilité de i واحد هلا la probabilité de i واحد intersection de n عفوا دي دونك هذه هي نفسها هذه la probabilité de n على i واحد fois la probabilité de i واحد هي الأولى هذه زائد بالنسبة للأخرى هذه دونك هي هذه يعني هي la probabilité de n de n sachant de n et 0 et 2 على probabilité de E2 donc il y a probabilité de n et 2 fois la probabilité de E2 نحسبوها دونك عندنا الحساب هذه راه هي 4 على 10 دونك 4 مقسومة على 10 فوا هذيك هي 1 على 2 على 4 على 10 في 1 على 2 نفسها زائد بالنسبة لهذه هي هذه هي 5 على 15 5 على 15 فوا هذه حتى هي 1 على 2 probability اي 2 1 على 2 ونحسبوها تقريبا عاد تعطينا في الجواب دونك تعطينا هذه 0.54 0.54 هادشي اللي عطاتينا هذا هو الجواب الصحيح 0.54 دونك الجواب الصحيح هو سي كيستيون الاخير كيستيون دو كور سوا اكس ان فاريابل اليوتار كيسوي لوا دو بواسون بارامتر الوغ لوا دو بواسون معروف راه ديما ليسبيرونس ماتيماتيك راه كيساوي لا فاريونس دونك ايكال 1
يعني الأجوبة الصحيحة هما أ اي بي. هادو هما الجوابين الصحيحان أ اي بي. نتمنى أنكم استفدتم من هاد ليكسبليكاسيون. كان معكم الأستاذ كريم، ايكونوميست.